بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نتابع تمارين 3D بالنسبة للأوتوكاد. دونك اليوم إن شاء الله نشوفو هاد التمرين هذا، ان اكزرسيس سامبل. دونك فيه لابليكاسيون ديال ليكستروزيون، وفيه حتى هاد لوغايون هذا كاين هنا، كاين لابليكاسيون ديال سوستراكسيون. دونك نطبقو هاد التمرين ونشوفو المراحل اللي غندوزو منهم. في شحال برنامج اوتوكاد، اول حاجه نمشيو نديرو فونيتر، دو فونيتر فيرتيكال. دونك وحده غنخليوها ل 2D الديسان، وحده غنخليوها ل 3D. دونك كليكيو هنا، نجيو نديرو ايزوميتريك اس او، نجيو هنا الافيشاج، سكيو اوريجين. فوالا دونك انا نانسيرو لو ديسان ديالنا. دونك ناخدو لو ديسان، نعطيو زيرو. فوالا دونك هذا هو لو ديسان. دونك على بركة الله، اول حاجة غنشوفو لي ديمونسيون ديال هاد لابارتي اللي كاينه، لابارتي الكبيره. دونك نشوفو الديمونسيون ديالها. دونك الا لاحظتو هنا عندنا 48. دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نمشي غنرسم هاد لا فورم هادي، غنرسم هاد لا فورم وغندير لها اكستروزيون بهاد المسافه هادي. دونك هنا عندي 48 و لا هوتور عندي 42. نو لا هوتور عندي 30 في لا هوتور. داكوغ. دونك نمشيو نديرو واحد لا لين، نجيو هنا كليكيو سور لا لين، اون ريبرون. دونك هنا قلنا 30. فوالا نشوف هاد لو سونس، fermons les propriétés. نشوف هاد لو سونس. دونك 30 هنا عندنا 48. دونك نديرو اون اوتر لين كي في 48 اونطري. فوالا هنا نطلعو ب 30. فوالا دونك هنا شنو بقى لينا؟ بقى لينا هاد ليبيسور هذا. دونك هنا فيه 6 الا لاحظتو. دونك هو فيه 6 هنايا. دونك غادي نجيو هنا غنديرو 6. نقدرو نكوبيو ب 6. فوالا نديرو غير كوبيي لا سيليكسيون، كوبيو بشحال؟ ب 6. فوالا هذا حتى هو يتكوبي على الانتيريور ب 6. فوالا وهذا حتى هو يتكوبي الفوق بشحال؟ ب 6. فوالا دونك هنا نجيو نفيرميو هادو ونديرو اجوستي الحوايج اللي ما بغيناش. اجوستي نديروها مانيوالمون، لما باش تعطينا اجوستي نديروها مانيوالمون. سيليكسيوني هذا، نجيبو هاد النقطة هادي هنا. فوالا دونك هنا نجمعو هادي نديروها سو فورم دو ريجيون. فوالا دونك هاهي تجمعات. دونك هنا لا لونغور عندنا شحال؟ عندنا بون شوف هنا 45. دونك هنا فيها 90. دونك هنا كاينه 45. دونك غتكون فيها 90. دونك نديرو اكستروزيون، كليكيو هنا نديرو اكستروزيون ديال هاد لوبجي بشحال؟ تخرج لنا ب 90. فوالا دونك هنا نجيو نعطيوه هاد لا فورم. سا مارش. باغ لا سويت شنو غادي نديرو؟ نمشيو نديرو هاد لوبجي هذا، هاد لو سيركل هذا. داكوغ. دونك لو غايون انتيريور فيه 9. دونك نجيو هنا اكوتي، نخليو لو ديسان، نجيو اكوتي. دونك عندنا لو غايون ديال 9، لو غايون الكبير فيه 15. فيه 15. فوالا دونك هاد لو سيركل ديفيزي لو ميليو.
هذه هي لا ميثود. غادي نجيو نديرو اجوستي ديال هاد لي زوبجي وهاد الاخرين نديرو لهم ريجيون. فوالا باغ لا سويت دونك نشوفو بشحال طالعه هاد ليكستريزيون هادي. دونك غادي نشوفوها هنا، غنشوفوها هنا. دونك من فيها في التوتال 42 هنا نقصنا منها 6 دونك هي 36. داكوغ دونك اس نجيو هنا اكستريزيون ديال هاد لوبجي بشحال ب 36. فوالا دونك هنا شنو غنديرو ليه؟ غادي ندير ليه ديبلاسي. دونك نجيو فوق من شي بوين من السيركل باش يعطيني لو سونتر. دونك لو سونتر فين غادي نجيبو نحطوه هنا في لو ميليو. داكوغ باغ لا سويت دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا واحد لو ريديسور ها هو كيبان هنا اللي فيه 4 و لا هوتور ديالو شحال فيها. لا هوتور دونك عطينا لونغل ديال 65. داكوغ دونك اول حاجه غادي نمشيو نديرو هاد لو رايون ديال 5. دونك كومون فو فيغ؟ غادي ندورو هاد لا بيس بحال هكا باش تبان لينا فين غنديرو لو رايون. فوالا دونك بوغ فيغ هاد لو رايون هذا دونك خصني نجمع هاد لي دو زيليمون، خصني نجمعهم بجوج ندير لهم انيون هذا باش نقدر ندير لهم رايون. دونك غادي نمشي نجمعهم سيليكسيوني دونك دابا ولا ان سول اوبجي ونمشي ندير لو رايون ديالي. لو رايون ديال 5 اونطري. فوالا سيليكسيوني لوبجي اونطري اون اوتر فوا. فوالا دونك هذا هو لو رايون اللي عندي. فوالا داكوغ دونك شنو باقي لنا دابا؟ باقي لنا هاد لانكلينيزون هاد لو ريديستور هذا اللي عندي. دونك بوغ فيغ شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو نرسمو هنا غيكونوا عاطيننا شي كوط هي هادي ديال 31. داكوغ دونك شنو غادي نديرو؟ نمشيو نرجعو لا في ايزوميتريك اس او. فوالا دونك شنو غادي نديرو دابا؟ دونك هنا عندنا 31 دونك واحد لا لين فيها 31. داكوغ دونك وهنا عندنا 42. فوالا دونك هنا شنو عندنا واحد لا لين 42 وبشحال لو ديامتر لو غايون ديال السيركل الكبير دونك شحال فيه 15. دونك هذا غادي نديرو لي كوبيي ب 15 كوبيي لا سيليكسيون ب 15. علاش انا دابا خدام هنا باغي نرسم هاد لانكلينيزون ديال 65 دونك رسمت 42 عاد باش ديكاليت بلو رايون اللي عندي الكبير اللي هو هذا الصغير وهذا الكبير. داكوغ دونك دابا غنجيو ندير واحد لانين كيلكونك هنا. دونك الفوتاسيون ديال هاد لوبجي هذا هاد البوين دو باز ناخدو هذا دونك شحال ب 25. فوالا دونك نورمالمون هنا هذا راه خصو يتاجوستا. نورمالمون هادو راه كاينين في لو ميم بلان هاد لي دو لين ماشي مشكل. دونك نديرو اجوستي. شوفوا هذا ما بغاش يتمسح هذا ما بغاش يتمسح لينا. داكوغ دونك شنو غندير دابا؟ غنمشيو نديرو سي ان كونتور شوا دي بوين. شوفوا هنا ما يعطيناش هاد لو كونتور هذا. داكوغ دونك سيبريميو غادي نديرو لي سيبريمي هذا نجيبو هنا. دونك غادي نخدم مانييلمون. داكوغ ندير واحد لا لين هنا نجيبها لهنا انترسيكسيون وغنجيب واحد لوطخ لين هنايا وغنسيبريمي هادو. فوالا دونك دابا غنمشي ندير ريجيون اي فوالا دونك انا خدرت لو ديسان ديال. دونك اللي مبغاش يعطيني غادي نرسمو مانييلمون. دونك شحال فيه هذا؟ فيه اس بشحال؟ دونك اس هاد لوبجي يخرج بشحال؟ يخرج ب 4. فوالا دونك فيه 4.
فوالا. دونك دابا خصني ندير البوزيسيون ديالو. دونك بوغ فيغ نو شنو غادي ندير، غناخد واحد لالين. فوالا غادي نرسم واحد لالين من هنا. هنا غادي تكون فيها شحال، غتكون فيها 31. فوالا اللي عندنا هنايا. وغنمشي غناخد هاد لو ديسان هذا، غادي نهزو من هاد لو بوين هذا، ديبلاسي من هاد لو بوين، وغادي نمشي غنحطو فوق من ليكستريميتي ديال لالين. فوالا دونك هنا هادي هي البوزيسيون ديالو. داكوغ فوالا دونك هي هادي. الي ابخي دونك شنو عندنا هنا، غنديرو هاد لو سيركل اللي عندنا هنايا. شحال فيه في الديامتر؟ فيه الديامتر دو 16. دونك كما قلنا غنمشيو ناخدو لو سكيو سويفون واحد سكيو سويفون لا فاس. دونك غنخدمو على هاد لا فاس هادي. فوالا اكسبتي. دونك نجيو هنايا لاحظتو البيرساج عندنا من الجهه الاخرى. داكوغ دونك هنا شنو غادي ندير، غادي نمشي نبدل لا في ديالو. فوالا دونك حتى انا غادي نبدل السكيو، نديرو على هاد لافاس هادي اكسبت. فوالا دونك لو ديامتر شحال فيه؟ كاين في لو ميليو ديامتر، كاين في لو ميليو ديال لا بياس. دونك ديامتر 16. دونك نرسم واحد السيركل، نجي هنا كليكي هنا واحد السيركل. دونك الديامتر ديال 16. فوالا دونك هنا فين كاين في لو ميليو هنا. دونك نديرو ليه ديبلاسي من لو سونتر لو ميليو. فوالا ابخي بشحال نازل. دونك من هنا لهنا كاينه 17. دونك 17 موان 30 هي 13. دونك هنا غنديرو ليه ديبلاسي. شحال غادي ينزل؟ غادي ينزل ب 13. فوالا دونك هنا هذا شنو غنديرو ليه؟ غنديرو ليه اكستريزيون. دونك شنو غنديرو ليه؟ اكستريزيون ديال هذا. فوالا اما بليبيسور ولا اما بان ديمونسيون اللي كبر من ليبيسور باش نقدروا نحيدوه. داكوغ دونك مثلا 10. فوالا باغ لا سويت اس اي يعني سوستراكسيون. هاد لوبجي نحيدو منه اس اي. هاد لوبجي نحيدو منه غير هاد لو سيركل هذا، ندورو باش يبين مزيان. غير هاد لو سيركل هذا. دونك هنا كنكونو حيدناه. فوالا هنا راه مبقاش. داكوغ ابخي شنو بقى لينا؟ بقى لينا هاد لو تريك اللي عندنا الوسط هنايا. دونك هذا الا لاحظتو كاين من الفوق والداخل. دونك هذا غادي نشوفو طالع ب 28. دونك غنرسمو هاد لا فورم هادي. دونك هنايا سيمتريك اس ا، ندير واحد لالين. دونك كاين عندنا سيدي 22. داكوغ 22. هنا كاينه 27. هنا كاينه 27. فوالا وفي لو ميليو كاينه 10. دونك 10 موان 22 هي 12. دونك هنا كوبي ب 16. دونك هذا نديرو ليه كوبي لا سيليكسيون ب 6 بلوتو، وهاد لا سيليكسيون كوبيوها ب 6. فوالا لا ميم شوز هنا هادي نكوبيوها بشحال؟ ب 6. دونك هنا نسدو هاد لي بيس، نديرو اجوستي نشوفو واش تعطينا. دونك ما بغاتش. دونك مانيوالمون هاد لو بوين مع هاد لو بوين، هاد لو بوين مع هاد لو بوين، هاد لو بوين مع هذا، هذا مع هذا. دونك نديرو لي ريجيون نشوفو واش الكونتور هو هداك. فوالا دونك تلول لينا. دونك لو كونتور غير بيان. دونك هنا شنو عندنا؟ بشحال ليكستريزيون طالعه بشحال؟ ب 28. دونك هنا او اس ديال هاد لوبجي بشحال؟ 28. فوالا باغ لا سويت. دونك هنا شنو غنمشيو نديرو ليه ديبلاسي. دونك ديبلاسي باش غنديبلاسي وغندير واحد لالين من هنا لهنا. داكوغ ونديرو ديبلاسيو لهاد لوبجي من هنايا ونحطوه فين؟ نحطوه في لو ميليو. فوالا دونك شنو غادي نديرو دابا؟ بقات لينا هاد لابارتي اللي لتحت. داكوغ خصها تحيد. دونك كومون فو فيغ؟ غادي نرسموها. دونك هاد لو ريكتونغل هذا خصنا نحيدوه.
حيت هنا ما عندناش، ما كيبانش، ومن الفوق راه كتبان لينا لا بياس هي هادي، غير هو هذا اللي كاين هنا ما كاينش. دونك شنو غادي نديرو؟ غنمشيو غادي نرسموه. نورمالمون كان خصنا نحيدو من الاول، مي معليش غنمشي غنرسمو. دونك شحال فيه 10 فوالا، و في لا لونغور ديالو فيه 27. في هاد لو سونس هذا فيه 27، ولا ناخدو من هنا ماشي مشكل، نقدر ناخدو من هنا باش نكون متاكد. كوبي لا سيليكسيون فوالا. دونك ندير هذا ديكومبوزي فوالا. دونك انا شنو بغيت؟ انا بغيت غير هاد الفوقاني هذا. دونك واحد لالين هنايا من هنا لهنا هكا، هادو نديرو ليهم ديكومبوز حتى هما. دونك نسيبريميو هادو، نسيبريميو هذا. دونك هاد البوان بغيناه هنا، وهاد لو بوان دونك ديجا هنا نحيدو هاد فوالا. دونك هنا نديرو هذا غير شوف. دونك هنا غير باش كناخد هذاك لو ريكتونغل جوست اللي غادي نحيد. داكوغ كيما قلت لكم راه كاينين بزاف ديال لي ميثود. دونك نشوفو هنا الميثود اللي غنرتاح فيها. دونك هذا نديرو ليه ديبلاسي من هاد لو بوان باغ اكزومبل، هاد لو بوان هنا ما عطاناش. دونك نديرو باغ اكزومبل هنا فوالا. دونك دابا نديرو اس يو هذا، نحيدو منو هذا فوالا. دونك هذا هي لا فورم ديال لا بيس. دونك هنا كيما كتشوفوا راه بقاو لنا هادوك ليلين. شنو غادي نديرو؟ غنمشيو نديرو اونيون ديال هاد لا بيس كامله باش تولي ان سول اوبجي. دونك دابا راه ما يبقاوش عندنا هادوك ليلين اللي ما بغيناش فوالا. سبريمو هاد لا لين فوالا. دونك هادي هي لا بيس. دونك كيما شفتو هنايا هي هادي. دونك جيسبيغ يكون ليكسبليكاسيون تكون كلير. دونك خصك ديما تشوف لا ميثود لي لا بلي فاسيل داكوغ و لا بلي اكزاكت. Allez, merci beaucoup et à la prochaine, Inch'Allah.